إخواني الأعزاء، أخواتي الكريمات، أسعد الله أيامكم بكل خير. مرحبا بكم معنا في الرسالة الأخرى، الجزء السابع من الدرس الثاني الخاص بتعليم لوحة المفاتيح لإخواننا المكفوفين وضعاف البصر. هذا الجزء هذا غيختلف بواحد الشكل كبير على الأجزاء اللي فاتوا من قبل. علاش غيكون هذا الاختلاف؟ لأن للضرورة أحكام، يعني غنحاولوا نخرجوا من لوحة المفاتيح الرقمية اللي فيها الأرقام والحروف والعلامات بافي ألفا نيميريك، غنحاولوا نخرجوا منها لفترة بسيطة ثم نرجع لها. هذا الخروج ديالها هو اللي غيرشدنا باش نزيدوا اللغة العربية في قارئ الشاشة، باش يمكن لنا نستعملوها في لوحة المفاتيح اللي فيها الحروف والعلامات والأرقام. ملي كنا كنديروا الدراسة لوحة المفاتيح ختمنا بالأسهم، بمعنى السهم الأعلى والسهم ديال اليمين والسهم ديال اليسار والسهم التحتاني، يعني الفوق والتحت، اليمين واليسار. إذا الأزرار اللي غيرشدونا لإضافة اللغة العربية في قارئ الشاشة باش تكون عندنا في لوحة المفاتيح الإمكانية باش نتعرفوا عليها كمكفوفين وضعاف البصر، وهما الأزرار الآتية. ملي كنوصلوا الأسهم اللي هما 3 مصفين وواحد عالي شي شوية الفوق، كنلقاو مباشرة فوق منهم 6 الأزرار، 3 فوق 3. هاد 6 الأزرار 5 كينطق فيهم قارئ الشاشة وواحد لا. إذن هاد 6 ديال الأزرار 5 كينطق فيهم قارئ الشاشة وواحد لا. غنحاولوا نبداو بالوسطاني اللي مباشرة كيجي أمام السهم العلوي، سميتو فان. قال لنا قارئ الشاشة فان. نعاودو نسمعوها فان. فان الاسم ديالو قلنا فان. اللي كيجي اعلى من هاد فان اوريجين. اذا عندنا فان وعندنا اوريجين. نعاودو نسمعوهم فان. اللي فوق منه اوريجين. نمشيو على اليمين ديال هاد الزر اللي هو فان. شنو سميت هذا اللي تحت اللي على اليمين ديالو؟ باج سويفونت. باج سويفونت. نعاود نسمعوها باج سويفونت. الزر اللي اعلى باج سويفونت، الزر اللي اعلى باج سويفونت هو باج بريسيدونت. باج بريسيدونت. اذا عندنا فان فوق منه اوريجين، وعلى اليمين ديال فان، على اليمين ديال فان باج سويفونت، وفوق هاد الزر اللي هو باج سويفونت فوق منه باج بريسيدونت. كنجيو لليسار ديال اوريجين، الزر اللي على اليسار ديال اوريجين كنكليكيو عليه، ما كينطقش فيه قارئ الشاشة، هو اللي كيتسمى انسيرسيو، وكنسميوه حنا في اللغة قارئ الشاشة كيتسمى توش جاوز او توش انفيديا على حسب قارئ الشاشة. إلا عندنا انفيديا كيتسمى توش انفيديا، عندنا جاوز كيتسمى توش جاوز، بمعنى هذا انسيرسيو كيتسمى اما توش انفيديا او توش جاوز. اللي فوق من اللي تحت هاد توش انفيديا او توش جاوز اللي ما كينطقش فيه قارئ الشاشة، واحد الزر سميتو توش سيبريمي. انا غنكليكي عليه فيد، قال لنا فيد. اذا اشنو هي الضروره اللي دفعتنا باش نسردوا هاد الازرار؟ الضروره باينه. حنا الا بغينا نجيبوا قارئ الشاشه باش نضيفوا فيه اللغه العربيه، يعني نزيدوا فيه واحد من الاصوات ديال اللغه العربيه، ضروري يكون عندنا هاد الزر قارئ الشاشه نعرفوا فين كيتواجد، حيت غنتعاملوا به شويه. نعاود نذكركم من جديد، عندنا الاسهم الاربعه فوق منهم 6 الازرار. الصف الاول فيه توش سيبريمي على اليسار، في الوسط فان، على اليمين
باج سويفونت. والاعلى فوق سوبريمي انسيرسيون، الوسط اوريجين، على اليمين باج بريسيدونت. اذا غنطلقوا ان شاء الله تعالى نجيبوا قارئ الشاشه باش نزيدوا فيه اللغه العربيه. وما تنساوش بان غتلقاو في الوصف ديال هذا الاوديو او الفيديو ان صح التعبير في قناه تبادل المعلومات التقنيه اللي كنقدم تحيه وتقدير للاخوه احمد خلوق ويونس بروين اللي كيبذلوا الجهد ديالهم باش يوصلكم دائما الجديد. كنحييهم في هذا المنبر. غتلقاو في الوصف ديال الفيديو قارئ الشاشه، يعني ماشي تجاوز ماشي انفيديا، وانما غتلقاو انفو فوكس ديال جميع لي ويندوز. ديك الساعه اللي بغى قارئ الشاشه يمكن ليه يتواصل مع الاخوه في تبادل المعلومات التقنيه باش يستافد بالنسخه ديال الجوز على حسب النوع ديال الكمبيوتر اللي عنده، واش في السيستم 64 عنده ولا 32. اذا باش نجيبوا قارئ الشاشه غنزيدوا ليه اللغه، كنديروا انسيرسيون، كنخليو عليها يدينا ضاغطين عليها ما كنهزوهاش، وكنديروا الجي ديال جواد جوز بروفيسيونيل. انتم سمعتوا هذه الكلمه قالت دابا جوز بروفيسيونيل. انا كنتعامل جوز 18 اخر فيرسيون ديال جوز اللي كنتعامل بها دابا جوز 18 حيت حنا في عام 2018. ملي تيجينا هاد الجوز بروفيسيونيل اشنو كنديروا الت، عاقلين على الت عندنا اسباس، على اليمين الت جينيرال، على اليسار الت عاديه. اذا هنا كنديروا الت عاديه، غنديروا الت عاديه. حنا درنا دابا الت، نمشي باليمين Barre de menu, menu application, option, appuyez sur les flèches gauche ou droite pour vous déplacer. هذا بقارئ الشاشه كيعطينا واحد الارشادات الطريقه اللي غنتمشاو بها. قال لك اسيدي سير باليمين او باليسار باش نتساراو ونقلبوا على اللي بغينا. دابا درت الت مره واحده، غنمشي بالسهم الايمن، نعاود نمشي بالسهم الايمن. ملي كنسمع لونغ كننزل، يعني كنت جيت باليمين حتى سمعت لونغ وغنزل. نزلت دابا انا غنزل، غنعاود ننزل. ملي كنسمع بروفيل فوكو سوموني كندير السهم الايمن، غنزل دابا نعاود ننزل، نعاود ننزل. ملي كنسمع كري ان نوفو هنا كنديرو اونطري. Entrée, fermeture des menus, boîte de dialogue, réglage des voix, zone de liste déroulante, nom du synthétiseur, Eloquence Software, 1 sur 3, utilisez les touches fléchées. دابا حنا ملي سمعنا هنا كري ان نوفو درنا اونطري، غنزلو مره واحده، غنسمعوا واحد الصوت يقدر ما يعجبناش بزاف ولكن خاصنا نركزوا معاه. سابي 5 سمعنا سابي 5. ملي غنسمعوا هذا الصوت ديال سابي 5 غنديروا طابيلاسيون. Zone D list denote long to do synthesizer. Long delay interface D JAWS PAR default. 1 sewer 4. Utilizes let touches flashes for duplicate lot selection. Alt plus L. انتم المستمعين الكرام شوفوا الاصوات اللي كانوا كيستافدوا منهم الناس اللي قبل منا واجتهدوا باش طوروا لنا الاصوات باش نوليو نتبرعوا مع روسنا بالاصوات، ورغم هكاك باقي تنقلبوا على المزيد. ملي تنسمعوا هذا الخطاب كامل كنهبط بالسهم التحتاني، نعاود نهبط عربي سعودي، سمعنا اغاب دو سعوديت. اذا هبطت مرتين تسمعت اللغه العربيه ديال السعوديه. غندير طابيلاسيون TAB. Bouton définir cette langue par défaut. Pour l'activer, barre espace. بالنسبه للجوز 15 ما كانش كيجينا هذا الميساج، ما كنلقاوش هاد البلاصه، يعني كيطلب منا باش نديروا اللغه العربيه هي تكون رسميه في لوحه المفاتيح. هنا كنديروا اسباس. ركزوا معايا مزيان المستمعين الكرام. Espace. Boîte de dialogue JAWS.
Attention, voulez-vous vraiment changer la langue par défaut de ce profil qui ne correspondra plus à la langue de l'interface? Le synthétiseur pourrait alors mal prononcer certains éléments de l'interface. Bouton oui. Pour l'activer, barre espace. Alt plus haut. هنا غنديرو اسباس. اسمحوا لي كنتسابق انا وقارئ الشاشه. هنا غنديرو اسباس. Espace. Boîte de dialogue réglage des voix. Bouton définir cette langue par défaut. Pour l'activer, barre espace. واحد الملاحظه لاحظتوا كاين شويه ديال التخرشيش في الصوت ولكن هذا ماشي في قارئ الشاشه اللي فيه هذا المشكل وانما هذه الرساله ديال توجيهيه رساله توجيهيه اللي كتدينا باش نضيفوا الاصوات اللي بغينا هي اللي فيها هذا المشكل. غنديروا طابيلاسيون TAB. Bouton écouter un échantillon. Pour l'activer, barre espace. هذا Alt plus H. هذا شيء جميل باش نستمعوا للشانتيو ديال هذا القارئ الشاشه اللي غنزيدو او آلة النطق باللغه العربيه اللي غنزيدو. كيقول لنا هذه القضيه كيقول لنا باش نكليكيو هنا كنديروا اسباس. Espace. هذه عينة من الصوت المستخدم مع إعدادات الصوت الحالية. احنا دابا درنا تجربه سمعنا الصوت ديال ليلى. نديروا طابيلاسيون. TAB. Zone de liste déroulante voix configurée. Tous les contextes. 1 sur 5. Utilisez les touches. دابا هاد الاشياء كلها ما كندير فيها حتى شي حاجه انا نهائيا. علاش؟ حيت حنا الهدف الوحيد اللي عندنا هو نتعرفوا على الازرار على الحروف باللغه العربيه. اما ملي نوصلوا ان شاء الله نتعلموا كيفاش نكونفيغيريو الجوز راه كل حاجه غنشرحوها بالتفصيل ان شاء الله تعالى. TAB. Zone de liste déroulante voix personne. L'élève de KHQ Arabie Saoudite. 1 sur 4. احنا قال لنا هنا ليلى. قال لنا ليلى وقال لنا 1 sur 4. اذا عندنا 4 الاصوات هنا اللي كنحصل عليهم انا دابا. هنا عندنا 4 الاصوات. عندنا ليلى، عندنا نزار، عندنا المهدي، عندنا سلمى. ولكن انا غنخلي ليلى. طابيلاسيون. TAB. Potentiomètre horizontal. Voix. Débit 10. 50%. Utilisez les touches fléchées pour augmenter ou réduire. طابيلاسيون. TAB. Zone de liste déroulante voix de ponctuation. Peu. 2 sur 4. طابيلاسيون. TAB. Potentiomètre horizontal. Voix. Volume 100. 100%. طابيلاسيون. TAB. Édition voix modification du débit de l'épellation en pourcentage. -2. Tapez le texte. طابيلاسيون. TAB. Édition voix modification de la hauteur pour les majuscules en pourcentage. عشرون. Tapez le texte. طابيلاسيون. TAB. Bouton enregistré sous point. Pour l'activer, barre espace. Alt plus R. هنا كنديروا اسباس باش نعاودوا نسميو آلة النطق نسميوها ليلى باش تضاف لنا في المكان اللي غنبقاو نبحثوا فيه باش نزيدوها. اسباس. Espace. Boîte de dialogue sauver le profil vocal. Zone de liste déroulante et d'édition nom du nouveau profil vocal. 1 sur 6. هنا غنسميوها ليلى. L-A-I-L-A. انا كتبت ليلى. طابيلاسيون. Léla. TAB. Bouton OK. اوكي. Pour l'activer, barre espace. هنا Alt plus haut. هنا عاود ثاني غنديروا اسباس. Espace. Boîte de dialogue crée le profil par défaut. Voulez-vous que Léla devienne le profil vocal par défaut? هو طلب منا زعما واش بغانا نستعملوا مباشره ليلى تكون هي في الواجهه تخدم معنا. انا غندير ليه لا. TAB. Bouton non. لا. Espace. Boîte de dialogue réglage des voix. واش باقي غنزيد شي اضافه ولا شي حاجه؟ هنا غندير ايشاب. Jaws professionnel. اذا انا رجعت لقارئ الشاشه ديالي اللي هو اولوكونس او ايلوكونس. غنحاول ما امكن نمشي للصفحه ديال الكتابه. Alt Tab. Document 1 Microsoft Word. Document 1 Microsoft Word. Affichage imprimé. Édition.
انا دابا في الصفحه ديال الكتابه غنتحرك فيها بالاسهم. ميد كتسمعوا فيد. ندير اونطري نوسعوها شويه. انتري اذا شنو هي الطريقه اللي يمكن لنا نشغلوا فيه آلة النطق الجديده اللي هي ليلى باش تهضر باللغه العربيه؟ كنديروا انسيرسيو مع كنترول وكنخليو عليهم صبعنا ما نهزوهمش ونقلبوا بيدنا اليسريه حتى نلقاو اس ونضغطوا عليه ضغطه واحده. Boîte de dialogue sélectionner un profil vocal. Zone de liste déroulante par défaut. Éloquence. هنا مباشره تفتحت لنا علبه المحاوره، واول آلة النطق اللي لقينا هنا سميتها اولوكونس او ايلوكونس. انا عوض باش نبقى نهبط ونطلع غندير حرف ال، لانني انا عارف شنو كتبت، بان كتبت سميت ليلى. غندير حرف ال. ليلى. هو قال لنا ليلى. نديرو هنا اونطري. Édition. هو دابا دخلنا للغه العربيه. اذا غنرجع لوحه المفاتيح للغه العربيه ونكتب شي حاجه نشوفوا واش غتكتب ولا لا. Disposition du clavier anglais États-Unis. Disposition du clavier français. Disposition du clavier arabe 102 AZERTY. حنا رجعنا الكلافي للغه العربيه. نشوف نكتب واحد الكلمه. نون إش بلانك. Entrée. نون ر ح ب ضمة. نرحب. سمعتوا؟ نرحب. ب ألف همز خ و نون نو ال بإخواننا. بإخواننا. ف يا في في. ميم جيم ميم و عاء تاء مجموعة. مجموعة. تاء ب ال دال ضم ل تبادل. تبادل. ال م ع ل و م ت المعلومات. ال تاء قاف نو يا تاء مربوطة. التقنية. بلانك. نرحب بإخواننا في مجموعة تبادل المعلومات التقنية. إذن احنا كتبنا باللغة العربية ببساطة وبدون مشاكل بلا حتى شي حاجة. إذن الدرس المقبل إن شاء الله تعالى غنحاول ما أمكن نتعلموا أماكن الحروف باللغة العربية، ثم بعض المشاكل اللي كنواجهوها مع قارئة الشاشة باللغة العربية وكيفاش نحلوا هذا المشكل. تحياتي لكم جميعا، وما تنسوش تشاركوا معنا في مجموعة تبادل المعلومات التقنية باقتراحاتكم وآرائكم وحتى انتقاداتكم. ولا أنسى أن أحيي الأخ العزيز يونس بروين مخرج هذه الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.